بيش كيلو يوم النبك؟ بيش كيلو هذا؟ هذا كيلو. هذا بدل. وين البدل؟ هاي الخضارة داكير. شفتوا بالخرية؟ راح اطلع على سوق الخضرة من جهة اليمين. اكو مستوصف قديم اسمه مستوصف نور الدول، الله يرحمه. هذا سوق الخضارة قديم، هذا سوق كلش قديم من ايام السبعينات، بس ماكو احد. اليوم مناسبة عندهم دينية، السوق الأعشار شوي قليل الناس. العليش شوف اللي هاي اجيب بيش درزن الليف؟ ها الليفه وحده ب1000 يعني ها؟ الوحدة ب2000؟ وهاي النوعية؟ ده.